أصدقائي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورجعت لكم نكملوا لا بروسيدور ديالنا كي نديرو نجيبو الوليدات إن شاء الله يخلطوا علينا هنايا كندا. الوغ كيما قلت لكم بأنه اليوم غادي نشوفو عاوتاني كي نديرو نعمرو لو فورمولير اللي هو الأول وهو أهم فورمولير كاين، هو لو بيرمي دو دوموند دو بيرمي دو ترافاي بريزونتي على ليكستيريور دو كندا، يعني كتقدمها ونتايا برا ديال كندا، يعني الزوجة ديالك غدير هاد بحال هي اللي غادي دير لا دوموند من المغرب باش انها تجي لكندا. هاد الفورمولير سميتو EMM 1295. هاد لو فورمولير كيما قلت لكم هو اهم واحد. غادي نجيو وغادي نكليكيو على هاد لاباج هادي كتقول لك بانه راه ضروري خص يكون عندك في البيسي ديالك يكون عندك الادوب ريدر. هذاك الادوب ريدر لا فيرسيون من 9 للفوق، من الادوب الناف للفوق. من غير هادو يعني دوك لي فيرسيون القدام راه ما غاديش يقراو لك هاد لو فورمولير. ها هي يعني كتكليكي هنايا غادي باش غادي تيليشارجي هنا، غتدخل باش تيليشارجي هاد لا فيرسيون ديال الادوب. هاد لا فيرسيون ممكن تيليشارجي لا فيرسيون دي سي يعني البرو ولا هاد العادي، ضروري كيعطيوك واحد 7 ايام ديال لي سي. ما علينا، في جميع الاحوال بالنسبه لي انا ديجا كنت تيليشارجيتو. نبداو على بركه الله نعمرو في الفورمولير. اول حاجه كاين هنا عندنا الاي يو سي. هاد الاي يو سي ما غاديش تحتاجوها، ما تهبطوش ليها، ما تديولش ليها الغايه كاع. دابا غادي ندخلو لهادي جو فو اتر سيرفي، يسولوك شنو هي اللغه اللي بغيتي يتواصلوا معاك بها. عزلنا لو فرونسي. غادي نديرو السميه ديال الزوجه اللي كدير هاد الطلب. لو نون دو فامي مثلا نديرو حماده، الاسم ديالها نديرو مثلا فاطمه. يا واش كان عندها شي سميه قبل غادي نديرو نو، كان انا في المغرب ما كتكونش عندنا سميت بزاف. الوغ عندنا هنايا لو سيكس غتكون فيمينا. لا دات دو نيسونس ديالها 2000 مثلا، غادي نديرنا واحد واحد واحد. فين خلقت مثلا غادي نديرو غابة. و لو بيي غادي نديرو المغرب، ماروك. هنايا تبقى تقلب حتى تلقى ماروك. ها هي سيتويانتي غادي تكون ماروكان. ها هي غادي ندوزو بيو تيريتوار دو ريزيدونس اكتويال، فين عايش دابا. كاين عايش في المغرب. ها هي ستاتيو ديالك سيتويان. اوكي. هنايا غادي يقولك واش افيفو او كور دي 5 ديرنيير اني، واش عشتي فشي بلاد كثر من 6 شهور في هاد الخمس سنين هادي اللي فاتت الاخرى. بيو تيريتوار افيكتيف لا دوموند. لا دوموند ملي كديرها يعني واش ميم واش نفس البلاد اللي كدير منها لا دوموند هي البلاد اللي عايش فيها. غادي نديرو وي. ايطا ماتريمونيال غادي تكون ماريي. ها هي سي فو ماريي صافي لا دات ديال المارياج ديال مثلا نديرو 2018 واحد. فورنيسي لو نون دو ليبو دو كونجوان، يعني غادي دير الاسم ديالك نتايا. مثلا غادي نديرو لو نون دو فامي تا هو نخليوه تا هو حماده ولد عمها، وسميتو هو مثلا احمد. ها هي اوكي. غادي نجيو لهنايا لي دوني نكملو في لي دوني بيرسونيل، يعني واش كانت ديجا ماريي غادي نديرو نو. لا لون الا كانت ديجا ماريي كدير وي، وهنايا غادي تعمر لي زانفورماسيون اللي طالبين لك على داك لو مارياج بريسيدون. لا لونغ ماتيرنيل غادي تكون هي الاغاب. كاين عندنا اغاب ماروك، نقلبو عليها هنا راه غادي نلقاوها اغاب كلاسيك، اغاب الجيريا، اغاب العراق. ها هي اغاب ماروك. شنو هما اللغة سون لي لونغ اللي غادي ممكن توصل اللي تكون فيهم الاز. كاينين كنهضرو بالفرونسي وكنهضرو بالونجلي، غادي نديرو بان لي دو. شنو هي اللغة اللي غادي تكون فيها الاز مزيان؟ هي الفرونسي. افيفو في ايفاليو لا كومبيتونس ديال لا لونغ؟ غادي نديرو نو، يعني واش دوزات التيست نديرو بلا ما دوزاتش. النيميرو ديال الباسبور غادي نديرو مثلا ام ا واحد ونزيدو جوج د وحدات اخرين. بيي او تيريتوار دو ديليفرونس هو يكون هو المغرب. ها هي ماروك. لا دات دو ديليفرونس مثلا 2020 ولا 21 2021. لا دات ديكسبيراسيون كتكون في 5/2025 2026. اوكي. هنايا بور سو فواياج غادي تستعمل هذاك لو باسبور هو كامل هنا. بيس ديدونتيتي ناسيونال، واش كاين عندك بيس ديدونتيتي ناسيونال بغيتي تزيد لا كارت ناسيونال مثلا غادي نديرو وي. لو نيميرو ديالها غادي يكون هو دي واحد. بيي او تيريتوار دو ديليفرونس غيكون هو المغرب. لا دات دو ديليفرونس مثلا تعطات في 2012 اكزومبل.
يعني غادي تسالي في 2022. اوكي داز carte de résidence permanent des États-Unis واش عندك؟ non on n'est pas des résidents permanents aux États-Unis. alors l'adresse actuelle la case postale مثلا غادي نديرو نمرة 15. numéro ديال l'appartement مثلا غادي نديرو نمرة 1. numéro de la rue مثلا 1. le nom de la rue مثلا نديرو سلام. la ville نديرو غابة. le pays Maroc. la province ما كاينش في المغرب دي province. le code postal مثلا نديرو 65000. district ما كايناش. لا ممكن نديرو غابة ville. exemple. adresse du domicile identique à l'adresse postale, oui. Il n'y a pas de case postale dans votre adresse. ok ok إذا لا case postale نحيدوها حنا كاع. ok شوفو هنا شنو غتقول لينا. نديرو وي. معندناش لا case postale. numéro de téléphone هنايا numéro de téléphone يعني نديرو ديال المغرب مثلا ديالها. le type غادي يكون cellulaire. le pays négatif هو 212. النمرة مثلا 06 65 12 12. مكاينش لو بوست. اوتر نيميرو دو تيليفون الا كان شي واحد غادي ديرو، مكانش مغاديش دير هادي ماشي مشكل. هنا نيميرو دو تيليكوبيور معندناش. ادريس الكترونيك مثلا غادي دير الادريس الكترونيك اللي غادي يتواصلوا معاها فيها، مثلا غادي نديرو فاطمة حمادة @gmail.com exemple. détail de travail prévu au Canada. pour quel genre de permis de travail غادي نديرو يعني permis de travail ouvert. détail de nom de l'employeur. nom de l'employeur c'est déjà ما كاينش هنايا عندنا un nom d'employeur. adresse complète de l'employeur ما غاديش تكون عندنا. lieu prévu pour emploi يعني البروفانس غادي تكون هي BC British Columbia. la ville مثلا هنايا كيرونا. خلينا غير اوكي كيرونا هي. l'adresse نديرو مثلا باندوسي ستريت هادشي اللي كاين. ما بروفيسيون au Canada soit titre d'emploi مثلا نديرو cuisinier. description préparation de denrées alimentaires. la durée d'emploi هنايا la durée d'emploi يعني كتبدا مثلا نقولو من 2000 حنايا دابا في 2021 ياك، وغادي تسالي مثلا هنايا le format que vous avez été le son suivant encore durée prévue de l'emploi ok ما درنا والو شافو. الو هنايا غادي لا دوري نقولو مثلا عامين، ولكن هاد لا دات اللي غادي تكون هنا هي لا دات اللي غادي تسالى فيها الورك بيرمي ديال الزوج. هاد لا دات هادي ديال لا دوغي ديال لومبلوا، يعني نديرو مثلا 2024 واحد واحد. لو فورما ابروبريي راه هي اللي درناها 2024. خصنا واحد تيري هنا هي دابا قد. Avez-vous reçu une éducation postsecondaire, y compris l'université, le collège, ou une formation en apprentissage? Oui. يعني بحال مثلا عندها دي ديبلوم. si vous avez répondu oui veuillez informer. alors بالنسبة لهنايا شنو مثلا في 2015 نديرو 2018 لو موا 1 دومين ديتود اخذ مثلا formation ولا نديرو enseignement fondamental. enseignement fondamental
ايكول مثلا نديرو مثلا ايكول النهضة. اوكي، يعني بدات في 2018 سالات في 2021. نديرو شهر واحد. الفيلاج غادي ندير مثلا غابة. بي ماروك. ماروك ها هو. مثلا الا كانت عندها دي زونتيسيدون في لو طرافاي غادي دير مثلا خدمات في 2021 واحد حتى 2022 جوج. اكتيفيتي وبروفيسيون مثلا غادي نديرو كويزين. اونتربريز مثلا غادي نديرو خدمات مثلا لينا اونتربريز غادي نديرو مثلا اوتيل شي حاجه شي سميه المهم ماشي مشكل. فيلاج خدمات خليها في مدينتها غابه. بيي تيريتوار ماروك خلينا في المغرب. ها هي بروفانس مكاينش عندنا في المغرب حيت عليه. الوغ كتشوف هنايا شنو هما الخدمات اللي خدمتهم كدير هنايا واحد جوج ثلاثة كتعمرهم هنايا. لي زونتيسيدون. Si vous avez 18 ans et plus, vous devez remplir cette section. Alors, au cours des 2 dernières années, avez-vous ou un membre de votre famille eu la tuberculose يعني كيسولو على الأمراض غادي نديرو نو ياك. avez-vous un trouble physique ولا mental نو. ملي كدير وي راه كيخصك تعمر في هاد لاكاز هادي تشرح لهم شنو النوعية ديال المرض. êtes-vous resté au Canada après l'expiration de votre statut non مازال ما جاتش ليا. vous attendez déjà refusé شي demande إلا كانوا refusé كدير وي إلا ما كانوش كدير non. avez-vous déjà fait une demande à entrer ou demeurer au Canada non. ok. avez-vous déjà commis ou bien été arrêté ou là accusé يعني سوابق non. avez-vous fait partie d'une armée ou là شي حزب ولا شي حاجة non. antécédent suite. êtes-vous avez déjà été membre affilié à un parti politique شي حزب لا. هما الأولى كانت une armée ولا شي حاجة. avez-vous été témoin de mauvais traitements infligés non. immigration de citoyenneté. هنايا كيبقالك شنو signature du demandeur ou du parent du tuteur. يعني هنايا غادي دير الاسم ديالك مثلا نتايا اللي كتعمر ولا هي اللي كتعمر غادي نديرو مثلا فاطمة أحمد ياك. وكتجي لهنا وكدير لا دات فوقاش عمرتي مثلا 2021 اوكي. note importante cette demande doit être signée et datée avant d'être soumise. alors هنايا كدير هنايا السمية. alors signature du demandeur هاد la signature ديال le demandeur ou du parent légal une personne de وإلا كان الشخص قل من 18 سنة كيكون لو ريبريزونطون ديالو ليغال. الوغ هنايا لا سيناتور شنو كتقولك بان في الجهه ديال لا سيناتور كيشرحو كيقولك ايميغراسيون ريفوجي يعني لي ار سي سي او ان اورغانيزم mandaté par l'IRCC pourrait vouloir communiquer avec vous. Accepter que l'IRCC ou un organisme mandaté communique avec vous dans l'avenir. كدير oui. d'accord. كنهبطو دابا كتجي هنا كدير valider. اوكي لا فاليد a été complète avec succès يعني صافي ها هو كمل. الوغ بالنسبه منين تفاليدات منين تكملات هاد لو فورميلير كدير اوكي. هنا غتزاد لك ورقه اخرى لتحت هادي. وهاد الورقه راه مهمه بزاف. هاد الورقه هادي هاد الورقه مهمه بزاف. هاد الورقه شنو فيها؟ فيها هاد لي كود. هاد لي كود هادو راه هما المعلومات كاملين اللي عمرتي هما كاينين في هاد لي كود. يلسوفي ملي كتدفع لو دوسي ديالك في كتصيفط لا دوموند ديالك كيجيبوها غير هاد الورقه كيسكانيوها كيطلعوا لهم دوك المعلومات كاملين اللي كنتي دخلتي. هذا هو لو فورمولير ديال لي ار سي سي. شنو تندير ليه؟ الوغ كملت انا هنايا خصو يتسجل عندنا في البيسي ديالنا. نجيبو الدوسي ديال داونلود نحطو عندنا هنايا. هذا سميتو مثلا نسمي هنايا فاطمه السميه اللي درنا تما ونديرو ليه سيف. كنفتحو لاباج اللي عندنا فيها البروفيل ديالنا. كنمشيو للجهه ديال لا دوموند وكنمشيو لجهه الفورمولير. هانتوما كما كتلاحظوا انه نون فورني ما درنا مازال ما محطوطش. كنكليكيو على هاد تيليفيرسي لو فيشي. كتخرج لنا هاد لاباج كنكليكيو على شوازيغ ان فيشي. كيخرج لنا لا ليست فين غادي نعزلو لو فيشي ديالنا. حنا كنا درناه في داونلود.
كنكليكيو عليه غتطلع لينا هو السميه ديالو، غادي تماركا ها هي اي ام 1295 فاطمه بي دي اف. كنديرو تيليفيرسي لو فيشيي. اون فوا كنكليكيو عليها كتخرج لينا، كنرجعو لهنايا غوتورني ا فو دوكيومون. اوتوماتيكمون ها هي لا ليست درت لها لا ميزاجور وولات باللون الخضر، يعني ها هو لو فيشي ولا لو فورمولير تحط. كانت هادي هي الطريقه باش ممكن تعمر لو فورمولير اي ام 1295 اللي هو الاول. لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا كي تدير تعمر لو فورمولير الثاني اللي هو اي ام 5707 اللي هو لي رونسينمون سور لا فامي. غادي نقادو حتى هو لو فيشي هذا. لحد هنا كنقول لكم شكرا على حسن المتابعه، وعاونونا بالبارطاج بارطاج باش الفائده تعم الجميع. بزاف ديال الناس اللي راهم محتاجين هادي، عاونونا في الاجر. وكنقول لكم شكرا على حسن المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.